السلام عليكم، مرحبا بكم في المطبخ الصحي مع نعيمه. اليوم غادي نقدم لكم واحد الاكله. حنا الشعريه مفوره بالدجاج، حنا كنقولوا لها المردومه، يعني كنردموا الدجاج والشعريه. المهم غادي تشوفوا الطريقه. عندي هنايا 500 غرام ديال الشعريه التفوار رقيقه، ديال التفوار نص كيلو. هذه المقادير ديال 4 الناس وكاله. عندي نص دجاجه في 800 غرام. غنحتاج لها 2 حبات البصله كبار مقطعين بطريقه طوليه، يعني كنقولوا حنا بالدارجه ديالنا محنشه، ما البصله محنشه يعني مقطعه على الطول، لان حيت غادي نخضروا بها الدجاجه ما خصهاش تذوب كامله. مطيشه حتى هي بنفس الطريقه مقطعه، 3 ديال الحبات مطيشه مقطعه بنفس الطريقه. نص كاس ديال زيت الزيتون، ما خصهاش زيت بزاف لان ديجا غندهنوا الشعريه ديالنا بالزيت. عندي معلقه ديال زريعه القزبور، نص معلقه البزار، معلقه سكينجبير، معلقه الخرقوم، معلقه كبيره د الربيع، 2 فصوص ثوم مقطعين، هاد 4 المعالق زيت المائده باش غادي ندهن الشعريه ديالنا. الشعريه غادي نردها تفور، ما غاديش ماشي بحال الطريقه ديال الشعريه سفه، لا غادي نخليوها تفور في الكسكاس الجهد اللي يطيب لنا الدجاج والبصله والمطيشه. نبداو على بركه الله. نديرو البصله ديالنا، نزيدو مطيشه، الثومه، الزيت، يعني ما كتحتاجش شي حاجه كثيره، ساهله. الربيع، العطريه ديالنا كامله، قلت نص معلقه البزار ومعلقه سكينجبير، معلقه الخرقوم، معلقه الملحه ومعلقه ديال زريعه القزبور، وكنحركوها حتى كتقلى مزيان شي 4 ساعات. كتخليوها كتقلى العافيه مهيله باش الدجاجه كتشرب داك التشرميله وداك العطريه، عرفتي، كتبقى تعطي ريحتها غزاله، كيشموها من راس الدرب. ندهنوا الشعريه ديالنا، قلت هي داك نص كيلو، هي مع هاد المعلقه ديال الزيت، ما خصهاش تجي مزيته بزاف. ديروها في الكسكاس. هاد الاثناء كنبقاو نحركو حتى كتشرب داك نص الدجاجه. انا درت نص الدجاجه لان عندي غير 4 الناس للعشاء، وهاد الاكله كتجي زوينه بالضيوف الغفله، يعني جاك شي حد على غفله بامكانك ديرها بالزربه. يكون عندك دجاج في الدار، واخا يكون الدجاج مقطع بامكانك ديرها، كتجي غزاله، كتجي رائعه وبنينه بزاف وخفيفه. شحال ما كليتي منها خفيفه. الطابه ديالنا هي غلات، تقلات وغلات، طبت مرقتها بالماء طايب. الجهد اللي طاب الدجاج ديالنا والبصله ومطيشه ها هما طابوا. دابا ها الشعريه ديالنا تفورات، كنفوروها باش هاد الشعريه ما كتحلش في لاصوص. ملي كنديروها في المرقه ما كتحلش، كنخليوها كتفور الوقت اللي حتى الوقت اللي كيطيب لنا الدجاج والبصله، وما كيتعطلش الدجاج الرومي، عارفينه ما كيتعطلش، تقريبا نص ساعه صافي كيوجد. غادي نستيو دابا داك الدجاج ديالنا والبصله ومطيشه باش نردمو الشعريه في داك المرقه. على هادشي كنسميوها الشعريه المردومه. ما عرفتش واش المناطق كامله المغرب كيديروها، السفه معروفه، مدفونه معروفه، هذه ما عرفتش واش كلشي كيعرفوها. المهم انا بغيت نتقاسمها معكم ونقدمها لكم. تاكلوها ان شاء الله بالصحه والراحه. وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا اعجاب وتضغطوا على جرس الاشتراك، ما تبخلوش عليا من لي كومونتير ديالكم باش نعرف شنو. تفيدوني بلي كومونتير ديالكم بالتعليقات.
كنضيفوا معلقه كبيره ديال المطيشه ديال المركزه، مطيشه الحك. اللي بغى يضيف ضماد البنه عنده الاختيار. كتغلي الطاوه ديالنا مزيان لاصوص، وكنردموها. ما كتعطلش 10 دقائق. ملي كنضيفوا الشعريه في المرقه ما كدوش 10 دقائق، كاع ربع ساعه او ماكسيموم، وعلى عافيه مهيله دائما. الشعريه ديالنا واجده، ما تخيلوش الريحه اللي كتعطي منها رائعه، والمذاق. انا متاكده غديروها وغتعجبكم وغتبقاو ديروها، تبقاو توجدوها لضيافكم. غنوضعوا الدجاج ديالنا، نص الدجاجه ديالنا. اللي بغى يحمرها ياخذ الدجاج ويحمر وعاد يحطو، ما كاين يعني المطبخ اذواق. كل وحده فنانه في مطبخها بامكانها تقدمها بالطريقه اللي كتعجبها. درنا فوق منها البصله ومطيشه. كناخذوا البصله ومطيشه مع الشعريه ناكلوها. تاكلوها ان شاء الله بالصحه والراحه. وما تنساوش ديروا اعجاب، تفيدوني بتعليقاتكم، وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. هاي الشعريه وجده، تاكلوها بالصحه والراحه. هذا العشاء ديال ضيوف الغفله.